بين السيد مراد بن جلول والي الجهة في افتتاحه للدورة أن ولاية سيدي بوزيد تشهد العديد من الإنجازات التي شملت مختلف القطاعات، حيث وصلت قيمة الاستثمارات إلى 2350 مليون دينار منذ التحول، وهو ما يعكس الرعاية الموصولة لرئيس الدولة بالتنمية الجهوية خاصة في الولايات الداخلية وحرصه على تأمين ظروف العيش الكريم لكل المواطنين. وأكد السيد محمد النوري الجويني وزير التنمية والتعاون الدولي أن هذه الدورة تنعقد في نطاق متابعة ترسيم الخطط والأهداف الطموحة المدرجة ضمن البرنامج الانتخابي لرئيس الدولة معا لرفع التحديات، وبالتحديد الخطة الاستثنائية لدعم التنمية بكل الجهات وخاصة تلك التي تحتاج لمزيد من الدعم على غرار ولاية سيدي بوزيد. وأشار إلى أن الدولة قد انطلقت في وضع تصور للنهوض بعدد من مناطق البلاد الداخلية وخاصة الولايات الداخلية والحدودية، وذلك حرصا من الرئيس زين العابدين بن علي على تأمين مقومات تنمية جهوية متضامنة وتوفير أسباب العيش الكريم لكل المواطنين في مختلف الجهات. وأكد الوزير أنه رغم تقلبات الظرف العالمي وصعوبة التشغيل، فإن تونس قد نجحت بقيادة الرئيس زين العابدين بن علي في تجنب آثار هذه الأزمة بأن وفرت إمكانيات كبيرة لتطوير البنية الأساسية وإنجاز المشاريع الكبرى وفتح آفاق في مجالات التعليم والتكوين والقطاعات الحيوية بكل الجهات. كما أبرز الإنجازات التي تحققت منذ التحول في ولاية سيدي بوزيد مما مكن من تطوير مختلف مؤشرات التنمية في هذه الجهة، مشيرا إلى التحديات التي تواجه مختلف جهات البلاد وفي مقدمتها تحدي التشغيل. واستعرض الوزير مختلف عناصر الخطة التي أذن بها رئيس الدولة يوم 15 من ديسمبر والمتعلقة بالتنمية الجهوية للولايات الداخلية والمقدرة ب6500 مليون دينار موزعة بين مشاريع مبرمجة ومشاريع إضافية، والتي تهدف بالخصوص إلى بعث حركية اقتصادية ودعم التشغيل وتحسين نوعية الحياة وتوفير مصادر الدخل وتنمية التجمعات الريفية المحيطة بالمدن. ومثلت الجلسة فرصة للوقوف على اقتراحات وتصورات إطارات الجهة حول سبل النهوض بالتنمية في مختلف جهات الولاية. وعبر كل الحاضرين في مطلع الجلسة عن رفضهم المطلق لمحاولة بعض الأطراف توظيف حادثة فردية أليمة من أجل التضليل وإثارة الشغب، مؤكدين أن مزايدات هذه الأطراف لا يمكن أن تحجب الإنجازات الكبيرة التي تحققت في الجهة. وخلال هذه الدورة الاستثنائية أعلن وزير التنمية والتعاون الدولي عن دفعة أولى من المشاريع التي تندرج في نطاق الخطة الرئاسية لفائدة ولاية سيدي بوزيد، والتي تندرج في إطار الخطة المعتمدة لفائدة الولايات الداخلية. وتتمثل هذه المشاريع والبرامج فيما يلي: إنجاز مركب صناعي وتكنولوجي متعدد المواقع يتكون من مناطق صناعية ومحلات صناعية وفضاءات تكنولوجية وعمل عن بعد ومنطقة حرفية، دعم ربط الولاية بشبكة الطرقات وشبكة الاتصالات وتعزيز المسالك الفلاحية، إحداث صندوق مشترك برأس مال التنمية ب5 ملايين دينار خاص بولاية سيدي بوزيد بغرض المساهمة في تمويل المشاريع التي سيتم تشخيصها في الولاية، وضع خطة ترويجية لجلب الاستثمار إلى الولاية لتنويع النسيج الاقتصادي بها، دعم هياكل الإحاطة بالجهة وإحداث فضاء المبادرة بولاية سيدي بوزيد، وضع برنامج إضافي للتكوين الإشهادي في اللغات وتكنولوجيات الاتصال والمعلومات لفائدة حاملي الشهادة العليا، بما يساعد على توفير الكفاءات التي سيتم استيعابها في الفضاءات التكنولوجية وفضاءات العمل عن بعد. العمل على أحداث شركة تعاونية للخدمات الفلاحية بسيدي بوزيد لتنمية قطاع اللحوم الحمراء والألبان، تنظيم يوم شراكة واستثمار بمشاركة البنوك وشركات الاستثمار وهياكل الإحاطة يوم 5 من مارس 11 و2000 للنهوض بالاستثمار الخاص. كما تشمل الخطة دعم البنية الأساسية والتجهيزات الجماعية وتحسين مستوى وظروف العيش في إطار نظرة متكاملة بالاعتماد على مقاربة تشاركية بمساهمة مختلف الأطراف المعنية على الصعيدين الجهوي والوطني. ومثلت الجلسة فرصة للوقوف على اقتراحات وتصورات إطارات الجهة حول سبل النهوض بالتنمية في مختلف جهات الولاية. وعبر كل الحاضرين في مطلع الجلسة عن رفضهم المطلق
وفقا لمحاولات بعض الأطراف توظيف حادثة فردية أليمة من أجل التضليل وإثارة الشغب، مؤكدين أن مزايدات هذه الأطراف لا يمكن أن تحجب الإنجازات الكبيرة التي تحققت في الجهة. ودعا بعض المتدخلين إلى إعادة تصنيف امتيازات بعض الجهات في التنمية وتوفير نسيج متكامل لتحويل المنتوجات الغذائية التي تختص بها الجهة واستغلال الموارد الطبيعية المتوفرة قصد استقطاب الاستثمار الخارجي، إضافة إلى إنشاء أقطاب صناعية ومشاريع كبرى لتحد من مشاكل البطالة. كما دعا متدخلون إلى بعث قطب جامعي بالجهة وبعث مركزية للحليب واللحوم وتطوير شبكة الطرقات لتسهيل عمليات الربط بالولايات المجاورة. وأكد الحاضرون في ختام الجلسة تثمينهم للرعاية السامية التي تحظى بها الجهة، معبرين عن مساندتهم الكاملة لسياسة الرئيس زين العابدين بن علي ومقارباته التنموية واقتناعهم بصواب خياراته وتمسكهم بسيادته قائدا لمسيرة الوطن. وتم بالمناسبة التوقيع على 3 مشاريع للتنمية المندمجة بكلفة 15 مليون دينار في انتظار قسط ثان يضم أيضا 3 مشاريع لفائدة 3 معتمديات من الولاية. كما وقع بنفس المناسبة توزيع 306 إشعار موافقة على التمويل من البنك التونسي للتضامن على عدد من الشبان خاصة من خريجي التعليم العالي كدفعة أولى.